السلام عليكم. بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. بالنسبة للأسئلة اللي جت حوالين الفيلر، إيه هي أنواع فيلر السيارات، وإيه هو الفيلر السريع والبطيء وال1 كي وال2 كي والقصة دي يعني. بص يا رجالة، الفيلر أو البرايمر الأساس في منه أكتر من نوع في نفس الشركة. يعني شركة دهانات سيارات ممكن تعمل لك أكتر من نوع فيلر. في فيلر الفيلم بتاعه أو السمك بتاعه أو التخانة بتاعته مثلا من 100 ل 200 مايكرون، ونفس الشركة تعمل لك نوع فيلر تاني الفيلم بتاعه أو التخانة بتاعته من 50 ل 100 مايكرون، ولكن كله بياخد مصلب، كله اكريليك بياخد مصلب. امال ايه الفيلر السريع والبطيء ده؟ السريع والبطيء بيكون في اختلاف المصلب، مصلب سريع ومصلب بطيء. انما الفيلر السريع اللي مقصود بيه، اللي في ناس بتشتغل بيه ويقولوا عليه فيلر سريع، ده فيلر ملوش دعوه بدهان السيارات. ده فيلر اسمه فيلر دوكو، ده ما بياخدش اصلا مصلب، بيقولوا عليه فيلر سريع علشان خاطر بينشف بسرعه عن طريق الهواء، ولكن بيكون ضعيف ومشاكله بتكون اثناء الرش او بعد الرش كتيره. فاحنا الفيلر بتاعنا دايما تشتغل حسب النشرات الفنيه للمنتجات. الفيلر بتاعنا بتاع العربيات هو فيلر تمام كده اهو، الشركه عملت لك فيلر بياخد مصلب. نوع خفيف لكن بياخد مصلب، ونوع تاني تقيل لكن برضه بياخد مصلب. وفي طبعا بقى الفيلر اللي هو الطري على طري او الويت ان ويت، اللي احيانا بنرشه على قطع الغيار الجديده، وده برضه بياخد مصلب. مفيش فيلر ما بياخدش مصلب يا رجاله. الايبوكسي بياخد مصلب، الوش برايمر كل ده بياخد مصلب، المعجون بياخد مصلب. امال ايه اللي ما بياخدش مصلب في دهان السيارات؟ ممكن السبراي مثلا بتاع الفيلر بيكون الفيلم بتاعه قليل، دون ايه لما تيجي مثلا داخل الكابينه ترش ظهر معاك حته صاج صغيره، حته معجون مكشفه من تحت الفيلر، دون كي ما بياخدش مصلب. ليه؟ لان هو جوه انبوبه سبراي ما بياخدش مصلب. وطبعا في انواع سبراي بيكون عليها مصلب، بتضرب فيها المصلب منها فيها، ولكن دي بتكون استخدام مره واحده لانها بتنشف اول ما بتشد الفتيله من تحت بتاعه المصلب. لكن الفيلر السريع والبطيء في السيارات مفيش حاجه اسمها عندنا فيلر سريع وبطيء، في حاجه عندنا اسمها مصلب او معجل للفيلر يكون سريع، علشان خاطر يخلي الفيلر ينشف بسرعه، مش علشان خاطر هو اصلا ما ياخدش مصلب، لا كله بياخد مصلب. يعني هو في ناس ما بتشتغلش بالفيلر الدوكو، لا في ناس بتشغله عربيات، لكن بنقول مشاكله كتير، ودايما خليك ايه في السليم. ننزل طبعا بوش تاني ياخد فلاش تايم، ممكن قبل الفلاش تايم كده اهوت ايه معاك في تخريمه كده ولا حاجه ممكن تديها على قدها كده اهوت اهو. بعد كده ننزل على العربيه كلها بوش تاني برضك، هنا معاك حته معجونه كده ممكن يكون فيها اي حاجه تديها، وبعد كده تنزل على العربيه بوش. ما يستحبش طبعا قبل ما تطبق الفيلر تاخد الاماكن دي على قدها ودي على قدها بعد كده كل وش. الافضل تدي كل وش وبعد كده تنقي الاماكن دي على قدها، لان اخر حرف العفره لو انت في اول وش يعني وسيبته ينشف وجيت تاني وش، اخر حرف العفره ده ممكن يعمل لك مشكله، يسبب لك تخريم او تنفيذ او عدم التصاق جيد. ممكن حد يقول طب ما العفره نزلت دلوقتي، هي العفره فعلا نزلت، لكن نزلت على فيلر زيه، مش عامله عفره او حاجه، لانه فيلر نزل على فيلر لسه حنين، ويت اون ويت، طري على طري.
لكن لما بيجي ينزل على سطح الورنيش وهو متصنفر العفرايه وقفت على الخربشه، ما اخترقتش اصلا الخربشه، انما كده انت نزلت كله بوش فيلر، اخترقت الخربشه خلاص، وصلت الفيلر لعمق الخربوش بتاع الصنفره اللي انت عامله. العب بقى جوه زي ما انت عايز، خد دي على قدها، بعد كده ارجع اديها كلها وش، وخد دي على قدها واديها كلها براحتك. لكن ما جيش مثلا في مكان زي ده اهو، بص المكان ده العفره بتاعت الفيلر هي عامله خشانه اهي، اجي انزل بالفيلر بقى لغايه هنا اهو، الخشانه دي نفسها ما التصقتش بالسطح، عشان انت هتنزل هيبقى انت نزلت الفيلر على حاجه اللي تحت منها المفروض ان هو يكون نزل جوه الخربشه، لكن هي عباره عن عفره واقفه على سطح الخربوش. فعشان خاطر كده يقول لك ايه، يعني انت لو نزلت فيلر ناعم ممكن ما يحصلش الكلام ده او حاجه، ولكن الافضل دايما ادي لا كل وش، ادام انت كده كده هتدي كل وش، وارجع خد الحاجات دي على قدها او اديها كلها وشين مع بعضها، ما تاخدش الحاجات على قدها بعد كده تديها كلها الوش. ياخد فلاش تايم طبعا، فلاش تايم وننزل بتاني وش. ادي هنا بعد الفلاش تايم يا رجاله، بسم الله. الفيلر طبعا يا رجاله يتخف زي ما مكتوب على العلبه، مسطره ميزان زي ما مكتوب، ولكن غالبا المسطره بتكون افضل حاجه، يعني هي دي اللي بتحقق لك المعادله السليمه يعني. الفيلر نازل بيلمع ازاي؟ مهم جدا الفيلر ينزل بيلمع كده. اختار نوع فيلر كويس، تخفه كويس، المسدس يكون معاك كويس، مسدس فيلر 1.7 1.8. اختبر الفايز اللي في الغطا لان احيانا بيكون مقفول، ممكن يعمل لك مشكله ما يخليش الهواء يدخل جوه البنته، فبالتالي الفيلر هتلاقيه طالع مكتوم. الفيلر يتخف بتينر فورن مش تينر شيل، الفيلر يتخف بالتينر بتاع البويه، يتعامل معامله البويه بالظبط، مش عشان هو فيلر نديله اي تينر وكلام من ده، بالعكس ده التينر ده يعني من اهم الحاجات اللي بتنزل على العربيه يعني، فلازم يتراعى كويس جدا. ويفضل في الفيلر يكون مسدس HVLB عشان يحافظ لك على الخامه اكتر يعني. HVLB احنا عارفين ان هو بيوفر او بيوصل 70% تقريبا من الخامه على جسم القطعه المشغوله او الباب او اللي انت حاجه اللي بترشها، يعني عكس انواع مسدسات ثانيه ما بتوصلش النسبه دي، ممكن توصل 40% فقط، فهو مسدس حلو ما بيعملش عفر HVLB ده، فهيساعدك. ممكن يكون الخرزيه بتاعته عاليه مش مشكله، انت كده كده اصلا شغال بمسدس فونيا 1.7، يعني كده كده في خرزه عشان خاطر يطلع لك الدهان بتاع التيلر لانه تقيل في الاصل، وكده كده انت لسه هتصنفره فمش محتاج يعني الفينش، انت مش بترش ورنيش هتسلم العربيه او حاجه. نازل بيلمع ازاي؟ طبعا بقى يتصنفر بقى ايه؟ على الجاف بقى او بالميه، يعني في انظمه بالميه بتسمح ماشي، ولكن الافضل دايما على الجاف، وده مشروع عندكم على القناه. صنفر هناخد الحروف الاول طبعا، اول حاجه الحروف بس بعد ما ينشف طبعا. في الفيلر السريع اللي هو بياخد مصلب سريع ممكن ينشف بعد ساعتين وتصنفر او ساعه وتصنفر حسب النشره الفنيه. الفيلر البطيء بيقعد لتاني يوم، هو نفس الفيلر لكن بياخد مصلب بطيء او بياخد مصلب سريع. شركات الفيلر شركات الدهانات كتيره، او في شركه ممكن تعمل نوع فيلر واحد بيشتغل فيلر وطالع على طاري، والفيلم بتاعه يكون تخين لو مش هتزوره تينر، يكون الفيلم قليل لو هتزوره تينر ومصلب، وكله بالكيمياء. يعني هم نوع فيلر واحد عاملينه كله، وهو اللي بيتحط له مصلب سريع وهو اللي بيتحط له مصلب بطيء. شركه ثانيه تعمل لك تقول لك لا انا هعمل فيلر بمصلب سريع، وفيلر نوع ثاني بمصلب بطيء، وفيلر نوع ثالث الفيلم بتاعه او التخانه بتاعته عاليه، وفيلر نوع رابع التخانه بتاعته رقيقه. كل شركه ودماغها يعني، ولكن انت تكون عارف ان الفيلر بتاع السيارات بياخد مصلب. عايز تنزل في وش فيلر ثالث انزل عادي ادام ما بتخلفش النشره الفنيه للمنتج. اللي عنده اي اضافه يسيبها لاخواته في التعليقات يا رجاله. هتلاقوا ان شاء الله الفيديوهات بقى بتاعت مراحل الصنفره والرش عندكم في التعليق المثبت يا رجاله او الوصف. ما تنسوناش في الدعاء، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.